بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله سبحان الله ما شاء الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. سبحان الله ما شاء الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. سبحان الله ما شاء الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سبحان الله ما شاء الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. سبحان الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. سبحان الله. يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. سبحان الله ما شاء الله. سبحانه